احزر المادة الكسولي انت بيها. والك حق مرة واحدة بس تحزرها. كان اول شيء المادة اللي انت كسلانه بيها بالمتوسطه لو يا اعدادية ابتدائية؟ اعدادية. المادة اللي انت كسلان بيها فهميه؟ اي. okay. المادة اللي انت كسلانه بيها بالادبي لو بالعلمي؟ بالادبي. المادة اللي انت كسلان بيها مسائل، يعني مو ارقام بحت، لا بيها مسائل. بيها. okay. المادة اللي انت كسلانه بيها يعني ايش قد اخذت بيها اقل درجه؟ 70. 70 اقل درجه؟ شنو؟ طبعا بالنسبة لي 70 يعني انتحار، يعني روحي موتي. يلا. المادة الكسلان بيها هل هي اللي وقعتك يعني او نزلت من معدلك بالسادس؟ اي تقريبا، هي مو هي الوحيدة، مو هي الوحيدة، مو هي، لان اكو غيرها. يعني شنو؟ المادة اللي انت كسلانه بيها جغرافيا؟ يعني ما اقدر اجاوبك. شنو ما اقدر اجاوب؟ جغرافيا ولا احكي؟ يلا يا معودي. مو يعني هي عندها مسمى ثاني، انا خل احزر. يلا. المادة اللي انت كسلان بيها الفيزياء. بس انا بالبداية غلطت. لا انا المادة مالتي الاجتماعيات. صورة عامة يعني ما احب انا الاجتماعيات. زين شلون اجتماعيات وانت كنتي علمي؟ اي؟ مو تقولين انا لا والله قصدي مو، لا لا اصلا مو جغرافيا، والله مو جغرافيا ولا الاجتماعيات، مو هاي اللي ببالي، مو هاي اللي انا هاي صح انا ما احب الاجتماعيات، بس المادة اللي ببالي مو هي. والله والله لا لا اقسم بالله، اقسم بالله. هاي فزت والله فزت. لا والله لا ولك والله مو. بس خليني افهمك. شنو؟ هسه انت قلت لي الجغرافيا. okay انا جغرافيا نعم، مو ما احب الاجتماعيات، بس مو هي المادة، يعني جوابي لك لا. هي الاجتماعيات. مو الاجتماعيات. انا انت قلت بالادبي. والقران مو هاي. التاريخ. ايش طلعت هاي؟ هي هم ادبية المادة. اقتصاد. يلا. لا وين انا عندي اقتصاد؟ حتى خلصين. يابا الادب. الادب شنو؟ اي انا مو ما احب الحفظ، ما احب القصايد، ما احب الشعراء. الادب بالعلمي والادب لا بس يعني انا سهلت لك اياها اكثر شيء درخي، يعني هذا قصدي. هاي والله انا الفايزه، والله انا الفايزه، بس وخر بطني. اقطع. لا انتم حددوا منو الفاز ومنو الخسران. والله العظيم انا فزت، والله فزت. هو فيزياء. انا فزت. جيب ال $100. وين ال $100؟ يلا عمي طيب. وين ال $100؟ ال $100 مصطفى. عم غير الفايز.